قلي ليش بدك تقطعي لسانك؟ انت رح تروحيها للبنت. عم بخوفها تخويف بس. تخويف. يا الله ونعم الوكيل. آخ آخ. اهدي اهدي اهدي. واقف قلبي، حي واقف قلبي. تعي قمر تعي، لا تخافي لا تخافي، أنا ما رح أتركك لحالك، لا تخافي. أمان إذا بدك تاكلي قومي هلا كلي، ما بدي أرجع سخن الرز مرة تانية. ها تعي حبيبتي تعي، راحت راحت، يلا ارتاحي، اهدي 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 اهدي. فتح عينك منيح انت وياه، انتوا عم تشتغلوا مع الكراكون. فوت احفر لي جوا لشوف. وانت استلم هديك الزاوية. عم يصير؟ ليش عم يحفروا؟ ليش الشرطة؟ يا مو؟ نعم. سمعاني هذا الصوت؟ سمعاني. كأنه بالخرابة في حدا. لك بركي حدا مشتريها وبده يعمرها لك بنتي. ايه عمروها، أنا ما بقى بدي إياها، شغلتي وخلصت. مثل ما قال لي جواد شغلتنا يومين ثلاثة، بس كتر خيرها هالخرابة شو ساعدتني.